Bébé هداية، هذه بنت صاحبتي، الحمد لله على سلامتها، تفكرت على خير. فكتسولوني شحال اسبوع، 39 اسبوع. Césarienne programmée لان الحكاك ضيقين، كبير الراجل ديال الحكاك. ياك حمو ياك، عرفتي تبارك الله واحد la maman ناشطة داخله، ما كاين لا stress لا خلعه لا غوات لا حتى شي حاجه، فتبارك الله عليها، والله داز ليها كلشي مزيان الحمد لله. هذاك الشيء علاش كنقول لكم غير ال courage والطاقة الايجابيه، راه كلشي كيدوز على خير. ودات لنا كروفيطه 3 كيلو 100، صافي ها bébé ديالي. خوبال سميتها هداية. وما سميتها. ملي كتكون شي صاحبتك عزيزه عليك وموجده لك الصاك كيما كتقول لي شوفي راني ما مستعداش نسمع النقير ديالك. فدابا جابت لي الصاك هذا فيه les produits وهنا الحويجات، قالت لي سيري صوريه وتفرجي فيه مزيان ياك اصاحبي ياك، الله يفكها على خير. هانتوما هنا دارت les produits اللي غنحتاجو لل bébé، منهم الفيطه باش غادي نغسلو الشعير كيما ديما كنقول لكم le premier jour، وغندوشو le troisième jour. Le coton carré جابتو مع le liniment ديال ال bébé باش كنمسحو ال siège وكنيطويو ال siège en même temps كيحميه كندهنوه ليه. Le gel lavant ديال bébé هذا ديال 1 لتر باش نغسلو الشعير و en même temps le corps ديال bébé. المشيطه ال rose bien sûr شفتو ال rose، وال biberon تاعي كما كنقول لكم كنجيبوها احتياط الا احتاجيناها، الا ما احتاجيناهاش راه une fois كيدير ال bébé 5 mois كيبدا يشرب فيها المياه. فها هي ال biberon، وهذه la crème hydratante هذه ديال دودي حتى هي. فهاد الشيء كله جمعاتو في هاد le sac. ايوا ندوزو للحويجات. هانتوما يا اختي شوفوا ليا الزاز، هذا القماط المستند الرسمي ديال العام كامل، هذا كيبقى معنا العام كامل. وهذه اللبسه يا اختي هادشي كيحمقها بزاف، شوفوا ليا la grenouillère. فكما ديما اللبسه ضروري يكونوا رجيلات لديدات. ها هو الطريبش ب les moufles ديالو و la couche numéro 2 وصويفيطمه هكا sans manches. فهادو هاد الحويجات ديال شهر 7 وشهر 8. وهذا مطروز يا اختي شوفوا ليا الزاز ما شاء الله. الصراحة نسيت ما سولتهاش على السمية ديال ال bébé. وهادي بحال المانطه وهي خفيفة ال bébé. وجابت لبسه واحدة اخرى. فشحال ديال اللبسات تقدروا تحتاجوا 3 حتى 4 ديال اللبسات كتجيبوهم معكم احتياط الى ال bébé وسخ وإلا فزد كيما ديما الحويجات مصبنين باش نمشي محددين عاد نجيبوهم ال bébé ديالنا، فالله يفكها على خير.